ومش هنا وما بقولش هنا انه دي رساله شخصيه وانا بكشف حاجه شخصيه. انا عاهدكم هنا ان احنا مش هندخل في الحاجه الشخصيه لحد، بس هي رساله مهمه ومهم ان احنا نقراها نصا، لان هي قالت له رساله طويله جدا. فبتقول له ايه؟ بتقول له: فوجئت انك تملك فيما تملك مبلغا وقدره 22 مليون دولار في بنوك، في بنك في مدينة لوجان، وبنك كريدي ليونيه في مدينة جنيف، وبنك HSBC في كل من فرنسا وزيورخ، وبنك تاني في زيورخ. ولما سألتك عن تلك الثروة الهائلة من أين أتت، اللي هو احنا بنتكلم على 22 مليون دولار في بنوك في الخارج، هي بتقول له: لما سألتك لم تقدم لي ردا ولم تستطع لكلامي صدا. انا بقول لكم نصا الرسالة، يعني ما بنضيفش ولا بنحسب. سألتك لماذا لم تضع تلك الأموال في البنوك المصرية فلم تجبني. سألتك هل كنت تخاف من الحسد مثلا، يعني فلم تجبني. سألتك هل كنت تخاف مني ومن أولادك ربما نطمع فيك فلم تجبني. فسألت نفسي لعلها تجيب، خلاص يأست من الراجل، كل ما تسأله سؤال ما بيجاوبش. فسألت نفسي لعلها تجيب: هل كان ممدوح يخاف من الدولة، من نيابة الأموال، من الكسب غير المشروع؟ عشرات الأسئلة بلا إجابات. إذن من أين أتت تلك الأموال؟ ما هو مصدرها؟ من أين أتى ممدوح ب 22 مليون دولار؟ هل هي من مصدر غير مشروع على حد تعبير مستر جانز المدير ببنك زيورخ HSBC؟ ده هنا بتستشهد بواحد اهو، اللي هو البنك ده موجود في شارع بيتهوفن. وهي اتكلمت مع الراجل في اثناء حوارها معاه فاشار. هي بتقول بقى ايه؟ وجدتني اتذكر، خلوا بالكم لانه هنا احنا هنقدم بلاغ تاني دلوقتي. زوجته بتقول: وجدتني اتذكر مشروع شرق التفريعه الذي كان بين الحكومه المصريه والشركه البلجيكيه، وما كان من علاقة حميمة بينك وبين الأخيرة، بينك وبين الشركة البلجيكية، على الرغم من أنك استشاري الأولى، استشاري الحكومة المصرية. يعني الحكومة المصرية داخلة في مشروع مع الشركة البلجيكية، هو استشاري الحكومة المصرية وفي نفس الوقت له علاقة بالشركة البلجيكية. قالت له: وعلاقة ذلك بموقف الحكومة المصرية في التحكيم الذي يباشره مركز القاهرة الإقليمي بينها وبين الشركة البلجيكية. يعني في قضية تحكيم كانت بين الحكومة المصرية والشركة البلجيكية، وكان الدكتور استشاري الشركة المصرية وصديق الشركة البلجيكية في نفس الوقت. كويس؟ قالت له: علاقتك بقى بالمحامي بتاع الشركة البلجيكية. كويس كده؟ وكان الشركة دي ليها مكتب في شارع سليمان أباظة. خلاص؟ هي بتقول ايه؟ ثم وجدتني اسرح اكثر واكثر فانزل جنوب شرق التفريع لاصل الى العين السخنه لاتذكر ما كان بينك وبين الشركه اليونانيه وانت استشاري الحكومه المصريه. تاني اهو بقى في شركه تانيه يونانيه. والمح في خيالي صوره شيك مسحوب على بنك فرع محيي الدين ابو العز، فرع بنك CIB في محي الدين ابو العز، من حساب وكيل الشركة اليونانية آنذاك الذي أصبح فيما بعد وزيرا. تستطيع أن تطلع صورته أو تطلع على صورته هذه الأيام في كل الجرائد. آسف، ده الوزير بسبب ما يحتاج العالم من وباء. هي بقى بتكمل: ثم يتملكني الإحباط بعد ذلك لأجد نفسي أمام مشروع مكتبة اسكندرية التي وأن أغلق باب التحقيق فيها إلا أنه سرعان ما سيفتح إن ظهرت أدلة جديدة، لا سيما ما عرف عن السيد رونالد كروك ممثل شركة بلفور بيتي مقاول المشروع الذي قام بفتح حساب في بنك كريدي سوسيس بزيورخ وأودع فيه 4 ملايين دولار على مراحل في مقابل إنهاء مشكلات الشركة واستلام مستحقاتها لدى الحكومة المصرية، وغير ذلك مما كان من أمر الشركة الإيطالية وإيداعاتها. الرسالة كتير. رد يا دكتور. خلاص؟ يعني أنا لن أتبنى ما قالته زوجتك في هذه الرسالة. شركة بلجيكية، شركة إيطالية، شركة يونانية. وهي بتسألك سؤال جاوب عليه. بتقول لك: مبلغ ال 22 مليون دولار صاحبة الحق فيه كاملا هي خزانة الدولة ولا أنت؟ كلام واضح جدا.
طيب الكلام ده يبدو ان الدكتور ممدوح برضه هيبقى محتاج لتقديم مستندات تثبت ممتلكاته من واقع الرساله. ممتلكاته، هذه الممتلكات قد تكون مصدرها صحيح تماما، فلوس الراجل اشتغل وعرق وتعب وكون ثروه واشترى كل الحاجات دي، بس يعني انا بعرض معلومات. دكتور ممدوح مثلا عنده 3 شقق في الدقي، وعنده عماره كامله في شارع قصر النيل، وعنده فيلا في المهندسين، وعنده عزبه في المنصوريه مساحتها 80 فدان، وعنده مصنع زيتون في المنصوريه، وعنده عزبه عنده 40 فدان في طريق اسكندريه الصحراوي. ماشي، يبقى عنده 80 فدان في المنصوريه، وعنده 40 فدان في طريق اسكندريه الصحراوي، وعنده مساحه 50 فدان بمنطقه العطف. هو كان بيتكلم عليهم، اللي هو قال ان هم 48 مش 68. طيب ما احنا بنتكلم على ان هم الرساله دي يا جماعه كانت 2008، فهم كانوا 50 في 2008. عنده كمان شقه سكنيه بعمارات سان ستيفانو بالاسكندريه، وقطعه ارض بالقريه الذكيه، وعدد 3 فيلات في العريش، وفيلا في مطروح في عجيبه، وشاليه في العين السخنه، وفيلا في شارع ابن مروان بالدقي، ودور ميزانين في شارع هارون. يعني في معلومات بتقول انه من غير وجه حق، بس يعني نقول دي ممتلكات. وفي مصنع بمدينه 6 اكتوبر، وشركه اخرى في 6 اكتوبر، وعنده 1000 فدان بمدينه 6 اكتوبر، وعنده فيلا في شارع القصر العيني، والفيلا دي معروفه كل الناس عارفاها لانه كان بيجتمع فيها الجماعه بتوع 6 ابريل ايام الثوره. كتير قوي قوي قوي، كتير ممتلكات كثيره جدا. وما نعرفه انه الراجل مستشار، يعني مهندس استشاري، واشتغل كام سنه حتى تكون كل هذه الممتلكات عنده. لا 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 نشكك فيك، ما بنقولكش ان انت خدت حاجه غلط، بس قول الراي العام. انت النهارده طالع تكتب على تويتر وتقول انه ما فيش مستثمر ولا سائح هيجي مصر طول ما انتوا قاعدين تقولوا طول ما انتوا قاعدين تقولوا في ارهاب. يا سلام، هو ما فيش؟ تقول ايه؟ لا السيسي كل ما السيسي يطلع يقول ان في ارهاب ما فيش استثمار هيجي، وكل ما الحكومه تقول في ارهاب ما فيش استثمار هيجي. لا يا راجل، انت بتتكلم بجد؟ انت بتتكلم بجد؟ وبعدين هو الفساد ده مش بيأثر على مناخ الاستثمار يا دكتور ولا ايه؟ مش بيأثر؟ ما تعالى نفتح الملفات مع كل الوزراء في الاستثمار ويتكلموا الوزراء. انتوا عارفين المشكله ايه؟ انه وزراء مصر بيقعدوا يتكلموا عن عمليات ابتزاز بيتعرضوا ليها في الجلسات الخاصه، وما تيجي تقول له طب انت ليه ما بتتكلمش؟ يقول لك لا لا لا، بعدنا عن وجع الدماغ. احنا مش بتوع وجع دماغ صحيح، ولكن احنا بتوع معلومات، وهذه المعلومات ملك للرأي العام. وإذا كان لديك ما تريد أن تقوله، أعتقد أن التفاصيل دي مش هتبقى محتاجة تقعد تكتب على تويتر وتتكلم في التليفون. لا، جهز ورقك وتعال. وعايز أقول لك على حاجة، وأنت رايح للنائب العام تقدم فينا بلاغ، إحنا هنبقى قبلك بنقدم فيك بلاغ عشان نعرف الحاجات دي جت منين. كل الأراضي دي تمام؟ كل الأراضي أنت بتتكلم على 80 فدان في المنصورية، و40 فدان في طريق اسكندرية الصحراوي، وبتتكلم على 1000 فدان في 6 اكتوبر. انت مش رجل اعمال، مش مستثمر، يعني عندك انشطه، عندك مكتب استشاري بتاخد مشروعات وحاجات وبتاع. فقول لنا بقى الحاجات دي. احنا قلنا في جزيره، وبعدين لقينا اولاد الحلال بالمعلومات الكتيره دي موجوده الحقيقه يا دكتور. وبعدين هقول لك على حاجه، انت بتقول ان اللي حاصل في جزيره العطف ده مش صحيح. ما نروح سوا ونصور ونشوف كاميرات القناه تنزل معاك المكان، ونشوف في جزيره ولا مفيش. واقسم لك بالله مفيش بيننا وبينك حاجه على الاطلاق، او عشان ابقى دقيق، يعني احنا بيننا وبينك البلد دي، ده اللي بيننا وبينك. اي اساءه ليها فاحنا واقفين، اي محاوله لاستغلال قوه معرفش ايه مصدرها الحقيقه فاحنا واقفين، اي نوع من الارهاب السياسي للناس احنا واقفين، لانه البلد دي بتاعتنا وما عندناش فيها كل اللي عندك. يعني كل اللي عندك ده مش عندنا فيها الحقيقه. وما اعرفش، هو الانسان يا اخي الله يكرم كان الرئيس مبارك بقى من الحاجات اللي عنده يقول لك الكفن ملوش جيوب، وانت هتلاقي كفن تاخد فيه كل ده يا دكتور ممدوح، تحط فيه الاراضي دي كلها والشقق والحاجات دي كلها.